بسم الله الرحمن الرحيم. وزارة الخارجية الباكستانية بالقوات السمندرية بالمكانة الكراتشي خروجة الصاروخ إن شاء الله المجاهدين الموجودة في كل مكان الكشمير إن شاء الله الباكستان زندباد بس إن شاء الله القبائلية بكل مكانة الخيبرة والوزيرستانية الورزقية بالكل الجنسية الستة ثبت الجنسية القبائلة إن شاء الله الوقبينة السوا سوا الباكستان الميلتري الباكستان السوا سوا الشانة بشانة الوقبية